السلامة بالنسبة لجماعة البروميير اني. اليوم عن اكزرسيس متاع فيزيك فيه لي طونسيون دي كورون. دونك باش نحاولو نخدموه. عندنا سيركوي هذا فيه جينيراتور، موتور، لامبيل 1 لامبيل 2 الكتروليزور. وعطانا UPN 24 UPA 5 UBN 9 volts. السؤال الأولاني: quel est le signe de UBA? UBA donc entre B et A. قبل ما نجاوبو لازمنا نصورو السونس دو كورون. alors السونس دو كورون ديما يمشي من البورن بوزيتيف vers la borne négative. donc I باش يخرج منا يكمل يمشي هكا يوصل هنا إي. في النقطة أ عندنا نو. دونك مادام عندنا نو دونك كورون باش يتوزع باش تمشي من هنا إي أن ومن هنا إي دو. دونك نبقى نتابعو الإي أن عطيش لهنا والإي دو تكمل تمشي هكا ونوصل للبي ثم نو. Donc, puisque I1 و I2 جايين من I, donc كي نعاودو نجمعو I1 و I2 تعاود ترجع لنا I. donc هنا I تكمل ترجع I منا وترجع للبورن نيجاتيف نتاع الجينيراتور. alors احنا حاجتنا بالتونسيون UBA. باش نصورو التونسيون UBA donc لاحظوا اللي أول حرف تسمعو هو B. الفلاش يمشي للبي UBA هو هذا UBA. دونك إذا كان الكورون يمشي من B للأ تولي UBA بوزيتيف، وإذا كان العكس تولي نيجاتيف. دونك إذا كان الكورون يمشي من البي للأ باش تكون بوزيتيف. دونك شوفوا هنا البي نتاعنا اسكو الكورون يمشي من البي للأ وإلا من الأ للبي. دونك الكورون نتاعنا يمشي من الأ للبي وبالتالي UBA باش تكون نيجاتيف. وهذه حاجة أخرى هو أنه كي في لي ريسبتور في لي ديبور ريسبتور كي يبدا التونسيون والإي عكس بعضهم وقت يكون بوزيتيف. اور هنا التونسيون والانتونسيتي ماشيين مع بعضهم دونك باش يكون نيجاتيف. دونك لاحظ اللي هما ماشيين مع بعضهم دونك نيجاتيف. دونك نعاودو: إذا كان كورون مثلا كاتب أنت UBA إذا كان يمشي من B للأ راهو بوزيتيف. اور الكورون تاعنا يمشي من A للB دونك UBA باش تكون نيجاتيف. فباش نكتبو puisque le courant passe de A vers B, donc UBA négatif. donc UBA كيفاش نحسبوها لازمنا نلقاوها نيجاتيف، يعني UAB هي البوزيتيف. هذا السؤال بريميرمون بيتيتا. بيتي بي كالكولي UAB باش نحسبو UAB. دونك باش نحسب UAB دونك لازمني نصور لي طونسيون اللي عطاهم لي. عطاني UPN دونك أول حرف نسمعو P هذه UPN، وعطانا UPA أول حرف تسمعو P هذه UPA، وعطانا UBN دونك هنا أول حرف تسمعوه P على ذاك تصور كيفاش ماشي للبي، و UBN أول حرف تسمعو B دونك ماشي للبي هذايا UBN. دونك هنا باش نجمو نحسبو UAB باش نطبقو لا لوا دي مارك دابري لا لوا دي مارك. دونك دابري قانون الحلقات دابري لا لوا دي ماي.
الوغ بالنسبة للواي دو مات السوفي نختارو سونس بوزيتيف نخدمو عليه. باغ اكزومبل نختارو السونس هذا. Loi des mailles que la somme de tension dans une maille fermée égale à 0. Donc il est ماشي مع sens positif باش نحطو positif UPN ماشية مع السونس هذا. كي كامل يمشي السونس هذايا UPA جاي عكسو دونك موان UPA كي كامل يمشي هكا دونك UBA ماشية مع السونس هذاك بلس UBA. وبالنسبة هذايا عكس UBN عكس السونس اللي اخترتو دونك باش تكون نيجاتيف موان UBN إيكالا زيرو. واحنا حاجتنا ب UBA دونك حاجتنا UBA. دونك شنو نعمل؟ دونك لي طونسيون الاخرين الكل باش نهزوهم غادي. دونك UBA إيكال عندك موان UBN كي يمشي من هكا يولي UBN. عندك موان UPA تولي مع UPA. وعندك UPN كي يمشي من هكا موان UPN. دونك نورمالمون UBA باش نلقوه نيجاتيف. ترى UBN هي 9 UPA هي 5 moins UPN moins 24. 9 مع 5 14 moins 24 égale moins 10. هذه UBA moins 10. alors كي نقلبوها دونك UBA moins 10 لوجيك نيجاتيف. كي نقلبوها تولي UAB تولي 10. دونك من هنا نستنتجو اللي UAB égale à 10 volts. Donc elle est calculée UAB. السؤال اللي بعده trouver UEF. UEF دونك أول حرف نسمعوه هو ال E. دونك نجي لهنا هاي ال E وهاي ال F هذايا UEF. Alors, EF, puisque l'électrolyseur ou lampe sont en parallèle, montés en parallèle, donc tension اللي ما بين ال A و ال B هي بين la tension اللي ما بين ال E و ال F، يعني عندهم le même tension. Mais puisque جايين de sens contraire، ف EF هي بينها UAB. Donc شنو باش نقولو؟ باش نقولو l'électrolyseur et la lampe L1 sont en parallèle. Donc L1 et l'électrolyseur E sont en parallèle. Donc, madame en parallèle, donc la tension هذه اللي هي UAB هي بيدها UEF. فتولي UEF égale UAB égale à 10 volts. Est-ce que UEF positif؟ بوزيتيف. علاش؟ على خاطر الكرة ماشي من E لل F. دونك EF باش تكون بوزيتيف. دونك لوجيك. السؤال دي تو. لا تونسيون نومينال L1 est 12 فولت، يعني اللامب L1 تخدم بالتونسيون نومينال تخليها تخدم ظروف عادية هي 12 فولت. ديكرير سون إيتا. الوغ احنا قداش عطيناها توكير؟ عطيناها 10 فولت وهي نومينال 12 فولت، يعني تخدم اقل حاجه تخدم بها l'éclairage نتاعها يكون باهي هو 12 فولت. دونك puisque la tension nominale est nominale elle est égale à 12 فولت، هذه اللي تخدم بها اللامب نتاعنا، elle est supérieure التونسيون اللي عطيناها لها نحنا UAB عطيناها تونسيون 10 فولت. supérieur UAB égale à 10 فولت. دونك باش يكون الإكليراج نتاعها
فات ليتا متاعها إكليراج فات. ما تكونش قوية برشا، يعني في الإكليراج النورمال متاعها، على خاطر عطيناها تونسيون أقل من 12 فولت. باهي دوزيامون تو l'intérrupteur K est ouvert. Donc باش نحلو l'intérrupteur K هذا وطلب منا دوزيامون. Donc نكتب السؤال دوزيامون l'interrupteur K est ouvert. Et puisque l'interrupteur K est ouvert طلب منا باش نحسبو UAB و UPN. Donc UAB شنو تساوي و UPN شنو تساوي. Alors puisque l'interrupteur est ouvert UAB وين هي؟ UAB هي هذه، UAB هي هذه en principe. Mais l'interrupteur est ouvert est-ce que ثما كورون هنا؟ ما ثماش. Donc UAB شنو باش تعطينا؟ باش تعطينا زيرو، خاطر ما ثماش كورون باش يتعدى في اللونغ L1، خاطر l'interrupteur متاعنا il est ouvert. Donc UAB égale à 0. Mais EPN ما بين ال P وال N عندنا جينيراتور. Donc EPN إذا كان نحط فولت متر هنا برا حليت انت الانتربتور ديما ثم تونسيون بين الجينيراتور. في الجينيراتور اعتبرها بيل هذيك وانت حليت هنا الانتربتور. دونك صحيح ما ثماش كورون يمشي من هنا، ما ثم تونسيون في البيل اللي هي بيدا تبقى 24 فولت. دونك EPN égale à 24 فولت. فوالا هذا الفيديو نتاع الاكزرسيس هذايا. إذا كان عجبكم تحطوا لنا لايك وتشتركوا بأكثر في القناة نتاعنا باش ديما يوصلكم جديد. وإلى اللقاء في فيديو آخر.